السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bon خاوتنا، معكم خوكم غاني. اليوم راح نيطواي شوية الفراخ، وقبل ما راح نيطواي راح نحكي معاكم شوية على الفراخ. وخاوتنا ماني expert ما والو، راني هاوي كيما الناس كل تاع العصافير. بغيت نبارطاجي برك معاكم شغل كيفاش انا نخدم مع العصافير تاعي وكيفاش ندير لها. Bon نبداو بسم الله خاوتنا. Bon نعطيكم الصح العصافير ومن بعد ولا نبداو الصح بحاجه. Bon خاوتنا، شريت حاجة جديده، والحاجة هذه خاوتنا مش محتم عند الناس كلها، انا برك تسمى جات في راسي شريت هذه. شريت هذه، ها هي هذه، شوف لي باغي يقرا. هذه تنيطواينا كيما انا نيطواي بها، نقدر نيطواي بها هذه خاوتنا. طيش الماء سخون سخون سخون، الماء دير لها ماء سخون، الماء normal، هي تسخن الماء بزاف، تنحي les bactéries، تنحي حاشاكم les graisses. شوف شوف انا شوف سخون الماء تاعها، تجيب لها اي حاجة تطيرها. كيما انا عندي les batteries نستعملها. واشنو نعطيها برك، مش راح نخدم بها درك خاوتنا. عندك هادي spatule، عندك هادي نكروتي، نكرت بها حاشاكم البوراس تاع الفراخ باه يتنحى اليابس هذاك. عندك الصغير هادي تاع les coins، وهادي large. عندك sopalin، عندك les gants. ودركا خاوتنا اليوم هذا واش راح ندير لها، نروحو سما بشويه. اليوم راح نعطيهم الخيار، غسلتو ودرك راح نمد لهم الخيار وراح نمد لهم Fertivit. خاوتنا ما قاعدش نقول لكم ديروا Fertivit، قادر بلا Fertivit تكوبلي. واش هو انا بالنسبة لي ال Fertivit ماهوش حاجة مضرة للفرخ نمدهولو. كل واحد يقول لنا مضرة خوتنا للعصافير ما نمدوش، باه نتفاهموا خاوتنا. هذا هو. كاين واحد صاحبي كوبلا بالخبز، ما يعرفش les graines وما يمدلهمش les graines، يمدلهم غير زراعة الكيف وكوبلاولو. كل واحد وكيف ماشي. Bon نبداو بسم الله. عندك des serviettes، عندي زوز هادم نمسح بيهم من بعد وحيد الماء، وعندك des serviettes هادم نمسح بيهم بعد ال grillage كي نكمل، كي ندير بالماء ولا حاجة نمسح بهذا. Bon نروحو للعصافير بسم الله. بغيت نشارك معاكم برك على العصافير تاعي. Bon خاوتنا دركا بغيت نحكي لكم شوية على العصافير، على les chardons. دركا كاين الناس يقول لك انا العصفور تاعي femelle في العش وال mâle ما عباليش كيف ما. خويا même انت par exemple باغي تطرح اسئلة على واحد، قادر ال femelle تاعك ما تكونش واجدة، تكون la mue تاعها معوجة. او فهمت. هذه العام اللي فات وكلت لي خاوتنا هذه خلويه، شوف الحموره تاعها كي دايرة. شوف نقربها لكم، نعرف تبان لكم خاوتنا، تبان مليح. واش درت انا؟ شوفوا الحموره تاعها خاوتنا مش حمرا بزاف. شوف هذه وكلت لي خاوتنا العام اللي فات، شوف الحموره تاعها مش حمرا بزاف. واش درت انا؟ وما قاعدش نقول للناس ديروها، قاعد نقول لكم انا واش درت. انا نحيت لها تفارها، لقيت تفارها مكسر، لقيت تفارها مكسر، نحيت لها تفارها وحطيتها وحدها شوية قريبه للطاقة باه السمش تضربها مليح. وكاينه حاجة عدت نمدلها الورق تاع pissenlit الخضر هذوك، ملي يجيو في النص تاع الشجرة تاع pissenlit يكونوا طريين ملاح. مديت نمدلها البارح، مديت لها البيض راهي كلات غير شوية، ونحطها في cage خاوتنا حتى تنوض تفارها، بعد نرجعها لل mâle. شغل مع la mue تاعها شوية جات مش عيانه. درك واش لازمني نديرها؟ لازمني انا اللي نوصلها للمرحلة تاعها، نعاونها، نحطها في cage وحدها، نعطيها ال douche pissenlit، نقربها شوية للسمش كيما حنا لا ما نقدروش نخرجوا الفراخ، هي من احسن تخرجها تضربها السمش، تشونجي شوية وتحكم روحها وترجع بربي ان شاء الله تكوبلي. Bon خاوتنا انا واش استثمرت الفراخ تاعي، عندي غير ال couple هذوما اللي راهم ما شاء الله عامل لهنا، هادو هما ال couple اللي شفتهم، يعني عينك ميزانك خويا، femelle تشوفها. دارت lamé مليح والريش تاعها brillant كيما نقولوا، وشغل خفيفه، تاكل، تصوطي، تلعب. هذه femelle 100% بربي ان شاء الله دير الصيف هذا ال couple هادم. ال femelle هذه aussi هادم تسمى خالقين عندي. وشن هو هادما؟ الفراخ تاع كيما يقول لك la fin d'année، تاع الاخر تاع العام. هذه ال femelle نوضت جناحها خاوتنا، هاي هذه aussi يعني معول عليها شويه. وشنو هو؟ الاخرى خير منها، الاخرى صحيحه عليها، هذه خفيفة شويه، مازالت ما شحمتش، نقولوا تاع la graisse تاع l'accouplement هذيك تسعود صحيحه. لهنا ال mâle هذايا ال gorge blanche خاوتنا، تفارو كي جيت لقيتها ملحيه، راني حطيته وحده، ها هو بقات له غير ريشه واحده. ها هو ال gorge blanche راني حاطه وحده. ال femelle تاعو الخلويه ها ما شاء الله، حاطو البيض، درك nettoyer خاوتنا. عندك هادي خاوتنا la nourrice، هادي ياسمينة قلنا عليها. هادي وش هي خاوتنا؟ هادي وجدت بزاف، وجدت à fond. حطيت لها ال mâle، كي جيت لقيتها دارت غير بيضة وعايش وما تحضنش مليح. هادي الدور تاعها خاوتنا واش دير؟ هادي غير توكل، هادي يجيب لها les jeunes صغار. علاش انا قاعد نقول لكم يا جماعه، اللي عنده chardon مليحة تكون عنده كناريه، خير ما توكل وحدك، توكلهم الكناريه ومن بعد على الغنا باغي من بعد تجبدوا على الغنا، تجبدوا قبل ما يعود، قبل ما يفطم، نقولوا 2 jours 3 jours على مو. كناريه لازم لكم خاوتنا. هذه nourrice، هذه مش الحضانه، هذه غير توكل. عندكم les notes، هو يغني، شوف سمعته يغني ما شاء الله، راهو مع femelle هذه. البيضة تاعها هذه تالها، نعرف بادت ولا ما بادتش. دارت زوز، يا ربي برك يكون كوكلاها، ما نديرونجيهاش حتى واحد 2 jours نفحص البيض تاعها. عندكم هذا اللي كان بكري مريض، هاني راي حاطو وحده في cage. هذا واش هو؟ سمعتو يضرب ضربات تاني jeunes الصغار هذوك اللي يخرجوا من العش ويغنيها بعد. والله jamais سمعت هذه خاوتنا. هذا مديرو غير الغنا، بربي ان شاء الله كي يكون عندي الوقت ندريسيه ان شاء الله ونعاتو لكم على الوقت خاوتنا. ما قعدتلوش، لازم تقعد له. كيما قلت لكم، هاي ال femelle هذه نحيت لها تفارها خاوتنا، شفتها باللي عيانه، فيريفيت كرشها، لقيت كرشها normal، ما مريضه ما والو. التفار تاعها مكسر، خلاه نحيتو وعلى ربي ان شاء الله. دركا واش ندير لها؟ بحدا الطاقة في son lit، خليها ترتاح وحدها واحد حتى تنوض التفار تاعها ونرجعها. عندكم هادي aussi، هاي لهنا والله ما فيريفيتها. هذا وعاد يغني sans pitié، c'est dommage راح ما عندوش femelle، ما عليهش. وكاينه حاجة خاوتنا واش راح نقول لكم عليها. شوف، لا شفتي حسون ولا كناري تاكل في هادي بزاف حبار البحر، عرفها بلي راه تبيض. سوا حسون مليحة ديما وحده في ال cage، هاي كلاتها خلاها الكناريه. même الحسون aussi خاوتنا روماركيتها قبل ما تكوبلي، قبل ما توقع البيض تاعها تاكل بزاف هدايا. والله سييتها وشفتها خاوتنا. ماذا بيكم هذا ديما يكون عندكم. انا واش قريب فضلي بربي ان شاء الله نشريهم منه. وهذه هي خاوتنا، بغيت نقول لكم على الفيديو هذا. كما قلت لكم انا الفرتيفيت راح نمد لهم قلشهم خويا، مادام مش مضر نمدو، ما كاين مشكل، ولي ما عندوش ما يشريش خاوتنا. هذا البروكولي، الخيار كيما نقولوا، هذا سييتو خاوتنا ما يضرش العصافير. حاشاكم الكرش يسرح لهم الكرش تاعهم، soit mutation soit كناري، مليح ليه البروكولي. وقيل هذا هو خاوتنا واش بغيت نقصر معاكم شوية على الفراخ تاعي، ومشني قلق لهم، ودي هوايه. واحد ما يقول لكم انايا وانا هواية برك، الهواية تاعي قاعد نبارطاجيها فيها معاكم ونعطي لكم وين وصلت وين ما وصلتش. وانا ال plaisir تاعي كي يكونوا العصافير تاعي en bonne santé برك، هذه هي، ويغنيو وعاجبيني، c'est l'essentiel. voilà خاوتنا، ان شاء الله تكونوا استفدتوا شوية معنا. حاجه اللي نقدروا نفيدوها بكم نفيدوها. واللي باغي ي installer دركا خوتنا العشوش، شوف، حط العش تاعك، حط وين يبنيو. راني حاطها لهنا، هاد درت لهم منا باه ما يخمجوهاش. تسمى على حاشاكم les crottes ولا الخماج تاع الفوق يطيح لهنا وين يبدا يدير القبله. على هادي انا protégé تها من هنا. تحكم lingette nettoyer بركا منا. هاي نديرها aussi لهنا، هاي الفوق aussi نديرها aussi. واللي باغي يحط الماء يحط الماء، اللي باغي يحط Fertivit يحط Fertivit. وحنا كل قاعدين نتعلموا من عند بعضنا. انا درك شوفوا خوتنا la piscine، ال nettoyage، surtout ال nettoyage هو سر النجاح. nettoyer الفرخ تاعكم وعطيوهم الماكله، وبربي ان شاء الله يكوبلي ولكم. وفي خاطر خونا لطفي، قهيوة لطفي ساعة ساعة. وسلامي للناس كل. وش راح نقول لكم هذا، وش راح نقول لكم خاوتنا. وكما قلت لكم، باه واحد من بعد يقول لي علاش نحيتي، انا التفار تاعها خاوتنا، ونعاود نزيد نقولها، التفار تاعها ما عجبنيش، لقيته مكسر خلاص نحيتولها. شوفوا الماسك تاعها كي داير، شوفوا مش حمر احمر. درك انا واش ندير لها؟ انا قلت بالك ما كلاتش واش لازم باه الماسك تاعها يعود bien. ما فهمتش علاش، حنا ماشنا علماء الاحياء كما يقولوا. وشنو هو نديرو الطريقه اللي نعرفوها. انا درك حطيتها في cage، نعطيها pissenlit، نعطيها الماكله وحدها، الدوش وحدها، نقربها ليا شويه باه تنحالها، باه ما تهابش كيما يقول لك prend la confiance. ومن بعد نرجعها لل mâle تاعها. ها هو ال mâle تاعها لهنايا، هو سيو طاريت فارو باش ها هو ال mâle تاعها، ها هو ال mâle خوتنا. والله des fois دير flou، ما فهمتش علاه. هذا هو ال mâle تاعها خوتنا. Voilà خوتنا، ان شاء الله تكونوا استفدتوا معنا. وهذه هي، بغينا نتخلوها برك شويه مع بعضنا، نقصروا شويه على العصافير. كل واحد بالتكنيك تاعو، وكل واحد كيفاه باغي يربي المقانن. اللي باغي يمد لهم براقه يمد لهم براقه. حنا ن partager و مع بعضنا، والحاجه المليحه ماذا بينا نطبقوها. وهذه خوتنا، بقاونا على خير، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.